الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وله الملك وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله، وصفيه من خلقه وخليله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير والبشير النذير، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعلى كل من دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن الله جل وعلا خلقنا على هذه الأرض، جعلنا على ظهرها وجعلها صالحة للعيش عليها، ونهانا جل جلاله عن الإفساد فيها. قال سبحانه: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. ولما كان من طبع البشر وقوع الفساد والانحراف، كان لا بد من استمرار عملية الإصلاح، أن يكون الإصلاح موجوداً ومستمراً في أي زمان ومكان. وتشتد الحاجة إلى الإصلاح في واقعنا الحالي، على المستوى الفردي، على المستوى الأسري، على المستوى المجتمعي، على مستوى الدول والحكومات. هناك بعض المعالم التي يمكن الاهتداء بها في طريق الإصلاح. أول هذه المعالم البدء بالنفس، أن يبدأ الإنسان بنفسه، أن يغلق عليه بابه ويراجع علاقته مع الله جل وعلا، ويراجع علاقته مع الناس، يسعى لإصلاح نفسه أولا. فمن قدر على إصلاح نفسه فهو في إصلاح غيره أقدر، ومن عجز عن إصلاح نفسه فهو عن إصلاح غيره أعجز. ومن أصلح نفسه أمكنه التأثير على الناس. ولهذا قال القائل: يا أيها الرجل المعلم غيره، هلا لنفسك كان ذا التعليم. ابدأ بنفسك فانهها عن غيها، فإذا انتهت عنه فأنت حكيم. فهناك يسمع ما تقول ويهتدى بالعلم منك وينفع التعليم. وقال القائل: إذا كان رب البيت بالدف ضاربا، فشيمة أهل البيت كلهم الرقص. وسيدنا عمر رضي الله عنه وأرضاه لما جيء له بالغنائم في حرب المسلمين مع فارس، ورأى كثرتها وما فيها من تاج كسرى وغيره، عجب من تلك الأخلاق التي كان عليها الجنود، وقال: إن قوما أدوا هذا لأمناء. فقال له بعضهم: عففت فعفوا، ولو رتعت لرتعوا. المعلم الثاني من معالم الإصلاح الإخلاص وصدق النية، أن يكون الشخص مخلصاً صادقاً في نيته وعزيمته. من صدق وفقه الله جل وعلا. وما من مخلص لله إلا على أعماله أثر القبول. وفي كثير من الأحيان يسعى الشخص لإصلاح خلل ما، ويكون صادقاً في نيته، ويجد من أسباب التيسير ما لم يكن يتوقع. بل أحياناً يجري الله الإصلاح على أيدي غيره قبل أن يذهب هو ويحصل المقصود. ثالث هذه المعالم في طريق الإصلاح الاستعانة بالله.
أن يستعين الشخص بالله جل وعلا، فالمؤمن قوي بربه ضعيف لوحده. من استعان بالله جل وعلا صحبه التوفيق والتسديد، كما قيل: إذا كان عون الله في صحبة الفتى تأتى له من كل شيء مراده، وإن لم يكن عون من الله للفتى فأكثر ما يجني عليه اجتهاده. ولذلك نبي الله شعيب عليه السلام كان يقول: إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام كان من دعائه الذي يكثر منه: يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. رابع هذه المعالم في طريق الإصلاح إقامة العدل بين الناس جميعا دون تمييز بين قريب أو بعيد أو صديق أو خصم، أن يكون العدل على الجميع. فالله جل جلاله أمرنا بالعدل حتى ولو كان على أنفسنا. قال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا. العدل سبب لاختفاء الجرائم وقلتها، فالمجرم والمفسد وأهل الإجرام والإفساد الذين دائما ما يقفون في طريق الإصلاح هؤلاء يخافون ويقل إجرامهم حين يعلم الواحد أنه إن وقع في جرم عوقب، وأنه لا حصانة لأحد أمام العدالة. بالعدل يعم الأمن، لأن كل أحد من الناس يعلم بأنه لو ظلم سيقتص له ممن ظلمه وسيسترد له حقه. بالعدل يحصل الرضا ويقل السخط، بالعدل تبرأ الذمم وتحفظ الدول، بينما بانتشار الفساد والظلم يحصل الهلاك والعذاب. خامس هذه المعالم من أجل الإصلاح الأخذ بمبدأ الشورى والاستفادة من تجارب الآخرين، أن يشاور أهل الاختصاص كل في مجاله. شاور سواك إذا نابتك نائبة يوما وإن كنت من أهل المشورات، فالعين تنظر ما دنا منها ونأى ولا ترى نفسها إلا بمرآة. سادس هذه المعالم التخطيط والمتابعة، أن يكون هناك تخطيط وأن يكون هناك تنفيذ ومتابعة، وإلا فأن يكون الإنسان من غير تخطيط وإنما مع الظروف تغيره كما تشاء، هذا لا يصلح. وكذلك تخطيط من غير عمل ولا متابعة لا يفيد. سيدنا رسول الله عليه الصلاة والسلام لما هاجر إلى المدينة المنورة أول كلمات قالها للناس في استقباله كانت بمثابة خطة يعملون بها. قال: أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا الجنة بسلام. أولا قال: أفشوا السلام، هذا توجيه بتحقيق الأمن والسلم الاجتماعي. ثانيا أطعموا الطعام، هذا توجيه بتحقيق الأمن الغذائي والتكافل الاجتماعي. ثالثا صلوا بالليل والناس نيام، هذا توجيه لإصلاح العلاقة مع الله جل وعلا. ثم نبه إلى الغاية السامية تدخل الجنة بسلام، أن يكون الهدف من هذا كله مرضاة الله ونيل رضا الله تعالى والإخلاص لله جل وعلا. ثم إنه عليه الصلاة والسلام عمل على تنفيذ هذه الأهداف،
في جانب تقوية الصلة بالله ما أن وصل إلى المدينة حتى قام ببناء المسجد عليه الصلاة والسلام، في جانب تحقيق الأمن والسلم الاجتماعي ما أن وصل إلى المدينة حتى قام بأمرين عظيمين: المؤاخاة بين المهاجرين والأنصار وإبرام معاهدات مع اليهود. في جانب تحقيق الأمن الغذائي قام عليه الصلاة والسلام بإيواء الفقراء أهل الصفة، قام بجمع الزكاة وتوزيعها على المستحقين، حث الناس على التكافل والإنفاق، من كان له فضل ظهر فليعد به على من لا ظهر له، من كان له فضل مال فليعد به على من لا مال له. كان عليه الصلاة والسلام حين يجد الجائع والمحتاج يأتي به إلى بيت المال ليسد حاجته، فإن لم يجد في بيت المال شيئا سد حاجته من ماله الخاص، فإن لم يجد جمع الناس وأمرهم بالتبرع والإنفاق، بل كان يجد الشخص المدين فيعينه على سداد دينه، أو دعا الله أن يبارك له في ماله ليسدد دينه، أو ذهب معه بنفسه إلى المدين إلى الدائن ليمد في الأجل أو ليتنازل عن شيء ما. هكذا كان عليه الصلاة والسلام. سابع هذه المعالم في طريق الإصلاح العناية بإصلاح منظومة الأخلاق، العناية بإصلاح الجانب الأخلاقي، فقيمة الأمم في أخلاقها، بقاء الأمم في أخلاقها. لذلك قال القائل: إنما الأمم الأخلاق ما بقيت، فإن هم ذهبت أخلاقهم ذهبوا. وقال القائل: وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. لا بد من العناية بمنظومة الأخلاق على المستوى الفردي، على مستوى الأسر، على مستوى المؤسسات، على مستوى المجتمع، على مستوى الحكومات، كل في مجاله. المرأة في بيتها، الرجل في بيته، المعلم في مدرسته، المدير في مؤسسته، المسؤول في ولايته. الأخلاق من الأشياء الأساسية التي لا بد من انتظامها. ثم ثامن هذه المعالم الاعتراف بالخطأ. الاعتراف بالخطأ والرجوع إلى الصواب. ليس عيبا أن يعترف الإنسان بالخطأ وأن يرجع إلى الصواب، بل ذلك يرفعه في عين الناس. الخطأ هو الإصرار والتمادي على الخطأ، أما الاعتراف والتراجع فهذا محمدة وليس مذمة. قد قال رسول الله عليه الصلاة والسلام: كل بني آدم خطاء وخير الخطائين التوابون. ثم تاسع هذه المعالم في طريق الإصلاح أن يسعى كل واحد منا للإصلاح، كل فرد يحرص أن يكون صالحا وأن يكون أيضا مصلحا بنيته، برأيه، بنصيحته، بأمره بالمعروف، بنهيه عن المنكر، بدعائه. لا يكون الواحد سلبيا، وإنما يسعى كل واحد بالإصلاح في مجاله وفي موقعه، لا ينتظر أن يأتيه الإصلاح من الخارج. ثم عاشرا وأخيرا من هذه المعالم في طريق الإصلاح أن يكون الإصلاح منضبطا بشرع الله، أن يكون الإصلاح وفق شرع الله تعالى. كل إصلاح يقوم على تقوى من الله ورضوان يوفق صاحبه ويسدد ويبارك له في جهده. وأي إصلاح يخالف شرع الله جل وعلا فليس بإصلاح، وإن كان هدف صاحبه الإصلاح، وإن سمي ذلك إصلاحا. فالمنافقون لا يسمون فعلهم إفسادا، وإنما يسمون إصلاحا، مع أنه في حقيقته إفساد. قال الله جل وعلا: وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. لا بد أن يكون الإصلاح وفق شرع الله جل وعلا، وإلا فكم طالب للإصلاح لم يدركه، ترجو السلامة ولم تسلك مسالكها، إن السفينة لا تجري على اليبس. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا صالحين مصلحين، هداة مهديين،
غير ضالين ولا مضلين. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آل بيته الأطهار وأصحابه الأبرار وعلى كل من دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. أما بعد، معاشر المؤمنين، إن الأزمات التي يمر بها الناس في بلادنا هذه الأيام حملت بعض الناس على التعبير عن المعاناة التي وصلوا إليها. بعضهم عبروا في مجالسهم، بعضهم عبروا كاتبين عبر صفحات الصحف، بعضهم عبروا عبر مواقع التواصل، بعضهم عبر المنابر، بعضهم خرجوا في مسيرات ومظاهرات هنا وهناك يطالبون بالإصلاح في حال البلد، يطالبون بقطع دابر الفساد، يطالبون بمعالجة هذه الأزمات، يطالبون بإنهاء ظاهرة الصفوف، يطالبون بتمكين الناس من أموالهم التي جمعوها بعرق جبينهم. وواجب على الحكومة الإسراع في معالجة هذه الأزمات وتحقيق هذه المطالب حفظا للأمن وحرصا على مصلحة هذه البلاد وإراحة للناس من العناء والتعب الذي يكابدونه. هذا هو الواقع أيها المسلمون. لكن لا بد من التنبيه إلى أن بعض الأحزاب والجماعات التي لا هم لها بمصلحة البلد ولا شأن لها بهموم الشعب تريد هذه الأحزاب أن تصطاد في مثل هذه الأجواء وأن تتسلق على أكتاف الناس وأن تنسب هذا الحصل إليها من أجل أن تمرر أهدافها ومشروعاتها تحت أقدام الناس على حين غرة. أحزاب بعضها يريد لهذه البلد أن تكون شيوعية لا مكان فيها لدين الله، بعضها يريد لهذه البلد أن تكون علمانية يحارب فيها الدين ويستحل فيها ما حرم الله ويحرم فيها ما أباحه الله، بعضها يريد لهذه البلد أن تكون تحت تصرف غربية توجه هذه البلد كيف شاءت. وقد خرجوا على الناس ببيان يطالبون فيه بعض القوى الغربية بالتدخل في شأن هذه البلد. من أجل ماذا يتدخلون ولمصلحة من؟ وما تدخلت تلك الدول وتلك المنظمات في دولة عربية أو إسلامية إلا كانت شؤما عليها وعلى أهلها. هذه الأحزاب بعقائدها الخربة هذه تريد من الناس أن تسلم رقابها إليها، تريد من الناس أن يكلوا أمرها إليهم وأن يتابعوها وأن يسيروا خلفها ليكون حال البلاد أسوأ مما هو عليه الآن. لكن هيهات أن ينطلي ذلك على الناس. ما خرج الناس لأجل هذا،
أصلا ما خرج الناس سخطا على دينهم حتى يأتي من يحارب دين الله جل وعلا ليتسلط على رقابهم. وأصلا هذه الأحزاب وهذه الجهات لا يرجى من ورائها خير أصلا، لذلك ينبغي الحذر من هذه الجهات المشبوهة وعدم الاغترار باللافتات التي يرفعونها. أسأل الله جل وعلا أن يعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعزنا ولا تذلنا، اللهم أكرمنا ولا تهنا، اللهم كن لنا ولا تكن علينا، اللهم انصرنا على من بغى علينا، اللهم أبدل عسرنا يسرا وأبدل ضيقنا فرجا، واجعل يومنا خيرا من أمسنا، واجعل غدنا خيرا من يومنا، وأبدل حالنا إلى أحسن حال برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم عليك بكل من عاد الإسلام والمسلمين، اللهم ارفع عنا الغلاء والوباء وسائر الزلازل والمحن ما ظهر منها وما بطن. اللهم أمنا في أوطاننا، اللهم وفقنا لما تحب وترضى. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد